السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. يوم جديد النهاردة، اليوم الثالث من عند الفراخ بتاعتنا. احنا زي ما احنا اهي حتة الجبنة القريش. هبتدي ان انا اكسرها لهم على العلف كده واحدة واحدة. حاولي لو هتحطي لهم حاجة على العلف تصغريها، يعني تكسريها بقى، تعملي لها اي حاجة بحيث ان هي تبقى قد العلفية كده، وتبقى ايه، ان هم يعرفوا ياكلوها بمنقارهم. طبعا احنا هم لسه صغيرين، فعايزين واحدة واحدة كده معاهم. ال- الاعشاب اللي ينفع تحطيها اليومين دول على العلف: حبة البركة، برضو حجمها صغير جدا. الكركم بقى لو مطحون. حبة البركة، السمسم من الحاجات الحلوة قوي، كالسيوم حلو قوي ليهم ولعظمهم. بسم الله الرحمن الرحيم. لما باجي عندهم بيبقوا عارفين ان هم جعانين وان انا هحط لهم اكل. انا هنا هقسم العلف على 2 زي ما اتفقنا، عشان ما يحصلش عندنا ايه، ان حبة يبقى بياكل وحبة لا. اسمها تفاوت اوزان، وتلاقي الدورة كلها طالعة معاكي ايه، بنفس الوزن اللي انت عايزاه ان شاء الله. انا بقسم لهم اهو العلف، هنا هحط حبه هنا وحبه هنا، وهحط الاتنين قدامهم. الميه برضو نفس الحكايه. الميه يا جماعه، الميه لازم تهتموا بالمكان اللي بتحطوا فيه الميه والاكل. لو انتوا بتشوفوا الاطباق اللي انا بحط فيها، انا مش بحط على الطبق اللي كان موجود قبل كده، لا، انا باخده وبغسله وبحط في حاجه تانية. لو اللي قدامي مثلا متوسخ قوي بحط في حاجه تانية. لو نضيف وتمام ولسه قدامهم اكل في التاني مثلا، باخده وبغسله وبسيبه لحد ما ينشف واحط لهم. الميه بقى اهم كمان من الاكل. الميه ما ينفعش تسخن عليهم. ما تنسوش ان احنا حاطين لمبه صفراء. اللمبه دي بتسخن الدنيا، يعني انا مش قادره اقول لكم مولعه الدنيا عندي ازاي في المطبخ. النهارده هحط لهم على الميه بتاعتهم شويه عسل اسود. العسل حلو قوي، فاتح شهيه، بيحفز النمو بتاعهم وبيخليهم يسحبوا كويس قوي في العلف. فانا هحط على الميه بتاعتهم النهارده شويه عسل. ما تخافيش، العسل ما بيضرهمش في حاجه. مش ما تحسبيش ان هو عشان سكره عالي مثلا او حاجه يعمل معاهم مشكله، لا، العسل حلو جدا معاهم. بعد ما بيتموا الاسبوع ببتدي برضو اعمل وصفات تانية، بنزود بقى شويه في الوصفات. ما عندكيش حاجه خالص بقى تحطيها على الميه، حطي رشه ليمون. الليمون حلو جدا، فيه فيتامين سي، من الحاجات برضو اللي بتعالج معاهم الجفاف. حلو قوي لو لا قدر الله عندهم جفاف يعني. الليمون حلو جدا، فيتامين سي وحلو ليهم. ودايما هما بيقولوا ايه، اللهم صل على سيدنا محمد، يعني بنغير طعم الميه للفرخ، ان هو يبقى مقبل عليها، ان هو يبقى عايز يشرب. احنا طبعا خلصنا الصيف، فهم مش بيبقوا عطشانين قد كده. اهو انا هحط عصرة ليمون كمان مع العسل. بيبقوا مش عطشانين قد كده، ما بيفقدوش ميه وما بيفقدوش سوائل، طبعا زيهم زي البشر برضو ما بيفقدوش ميه قد كده في الشتاء. فاحنا لازم نحط لهم ميه، حاجه على الميه تحفزهم ان هم يسحبوا في الميه كويس. انا هقلب هنا الميه كده وابتدي ان انا احطها لهم. قسمة المية على 2 وقسمة الأكل على 2. عندك عدد أكبر هتزودي علافات وتزودي سقايات طبعا. احنا ما شاء الله معانا المرة دي النوع الكب ده، العمر الوزن بيبان عليه يوم بيوم، غير بقى الرز ممكن بتستني 25 يوم 30 يوم عشان يبتدي الوزن يبان عليه. لا، الكب ما شاء الله يوم بيوم بيزيد، والوزن بيبان عليه ما شاء الله. انا بحاول اصور لكم، بس ايه، طبعا انتوا عارفين العصيان بتاعه العشه دي بتبقى رخمه شويه في التصوير. قبل ما احط لهم الاكل كده بس والميه. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا يبارك يا رب لكل اللي عنده طير يا رب. اهم حاجه في الاسبوع الاولاني التدفئه. لو استقبلتي صح اول اسبوع، خلاص انت دورتك ان شاء الله هتعدي على خير، مش هتلاقي معاكي مشاكل. واهم حاجه برضو اختيار الكتكوت، زي ما احنا شفنا في اول يوم. اختيار الكتكوت معاكي يبقى الكتكوت انت جايباه من مكان انت واثقه فيه، من مصدر كويس، عارفه انت جوده الكتكوت اللي انت جايباه ايه، ما يكونش فارده مفرزه، ما يكونش سارده. عشان الحاجات دي بتفرق في كتاكيت، بعد الشر يعني عنكم يا رب، عن اللي متابعيني. بتصرفي عليها قد كده وفي الاخر ولا بتاخدي وزن ولا بتاخدي اي حاجه منها. لاني ربنا يسامحهم الناس اصلا اللي بيكون بتديكي الكتكوت، بتبقى عارفه ان هو الكتكوت ده مش كويس، ان الكتكوت ده سارده، ولا هيكبر ولا هيديكي وزن ولا اي حاجه. اللهم بارك. احنا بصوا تالت يوم. الريش ده المفروض يطلع تالت يوم. لو رحت جبتي كتكوت ولقيتيه مريش كده، ما تاخدوش، اعرفي ان الكتكوت ده بايت، ما تاخدوهوش. اه، احنا بنقول عليها كده بايت. تعرفي ان الكتكوت ده بايت، مش عمر يوم خالص، ان الكتكوت ده بايت. انا يعني بصوا، احنا هنا عندنا طالعه تالت يوم، تمام. لكن لو لقيتي الكتكوت مريش معاكي كده، ما تاخدهوش خالص.
اللهم بارك اهم تالت يوم ما شاء الله، احنا بنطمن عليهم يوم بيوم، تتاكدي ان الحيويه عندك كويسه، الكتكوت بتاعك اكل، الحويصله بتاعته مليانه، اموره تمام، يبقى الحمد لله رب العالمين انت ماشيه صح. بصوا بقى المجرمين كانوا طالعه بره السبت ومبهدلين المطبخ، هسيقوا دلوقتي وانضف لهم، بس انا قلت اكلهم الاول عشان ايه ما يبقوش جعانين حرام. والحر السقعة زيها زي الحر ويمكن أشد بقى، وانتي بتنقلي كتاكيت خلي بالك، لو هتنقلي مثلا من مكان لمكان تكوني مدفية لهم المكان التاني اللي هتنقليهم اللي هتنقلي فيه قبل ما تنقليهم، تكوني مظبطة درجة الحرارة بتاعته، عشان مش وانتي بتنقلي يجي ياخدوا منك لطشة برد، خلاص شكرا كده بقى، تعبي انتي بقى طول الدورة عشان تعرفي تضيعيها. استودعكم الله الذي تضيع ودائعه، واشوفكم في فيديو جديد.